بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم ندخلوا للشابيتر نيميرو 8 لومبروشمون دي فيرتيبري، فرع الفقريات. نحكيو عليهم بصفة عامة. sont caractérisés par une colonne vertébrée de vertèbres métamériques. وش معناتها؟ معناتها تتميز الفقريات بعمود فقري يتكون من فقرات متشابهة بنيويا. لو كران سوري لو بروتاكسيو دو كيرفو، قالك تخدم الجمجمة لحماية الدماغ. لو كولون اي ان بروتاكسيو دو لا مول ايبينيير، العمود هو دعم وحماية الحبل الشوكي. سو جروب هذا عندنا فيه زوج انواع، هما لي اغناث و لي ليغناثوس توم، صح؟ ليغناثوستوم هذا ثاني يتقسم إلى 6 أقسام، هما لي شوندري شيتيا ولي أوستي شيتيا ولي زامفيبيا ولي ريبتيل ولي وازو ولي ماميفير. مرة هذا وهذا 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 وهذا، هذا يتقسم ل6، هذا ما يتقسمش، يبقى لي زاغناث، صح؟ المكونات العامة احنا نتاعهم هذو لي فيرتيبري منين يتكونوا؟ اغلبية تلقى عنهم الفاريناكس وهو البلعوم. البلعوم هذا نلقاوه اغلبية عند الاسماك، وهو اللي نقدروا يعني يتكونوا منه لي برونشيوهم للخياشم. ثاني بريزونس 1 و 2 ران، واحدة ولا زوج من الكلى، قدم واحدة ولا زوج من الكلى. شارجي دي فلتري لي فلويد انترن، هذه الكلى الدور نتاعهم انه يشارجي المسؤولة عن السوائل الداخلية. وايضا السكريتي اوسي لا ليكسكرياسيون، وهي كما انها تستخدم للافراز، صح؟ من بعدها واش قلنا؟ لا فروني فورس اي ترانزيتوار. واش معناتها؟ قال لك لا فروني ترانزيتوار، قال لك تكون الضفائر عابرة، صح؟ لو اللي بعدو لو ميزوني فروس ان بو بلوس بوستيريور، تم العثور على الكلية المتوسطة. se trouver sur les poissons et les amphibiens، قال لك لقيناهم في الأسماك والبرمائيات، هذه الكلية المتوسطة، صح؟ هذه الكلية المتوسطة هي في العموم كاع هما اللي نحكيو عليها، نقولوا هما ليرا. ها واش قلنا مرة عفوا لي ميتا، هذه لي ميتا ني فروس هي الكلى العموم، صح؟ بعدها واش قرينا؟ واش قلنا؟ قالك بريزونس ان دان فوا كي سيرت لا ترانسفورماسيون او ستوكاج اي لا ديتوكسيكاسيون دي سبستانس نيتريتيف ابورتي باغ لو سونغ. قالك وجود كبد يستخدم في معالجة التخزين وإزالة السموم من العناصر الغذائية التي يحضرها الدم. وراه هذا هو الفوا كبد، صح؟ ثاني الحاجة الأخرى كاين ان ارك نورال، وجود قوس عصبي كي فورمو لو بارتي انفيريور اي سوبيريور، تكون من الشكل الجزئي الجزء العلوي السفلي والعلوي من الفقرات دو فيرتيبري. بريزونس دو دوزيو، وكاين زوج عينين ما كتبناهمش هنا، زوج عينين لاتيرو والجانبية. وعندها ثاني بريزونس سيستم، وجود نظام سيستم اكوستيكو فيستيبولار
سيستم نظام ضوئي صوتي دهليزي consiste de canaux semi-circulaires de statocystes et de lignes latérales pour certains vertébrés. قال لك يتألف من قنوات نصف دائرية وحويصلات التوازن وخط جانبي للفقرات. صح صح. بعد عندنا قال لك الكارفو كومبلكس بريسونس ان كارفو كومبلكس comprenant la bulbe l'actif, la bulbe visuelle, la bulbe auditif, les hémisphères cérébraux et les cervelets. قال لك وجود دماغ معقد يتضمن البصيلة الشمية والمصباح البصري والمصباح السمعي ونصف الكرة المخية والمخيخ. هذون قاعدين أنا حكينا عليه. لو سيستم عفوا ورانا لو سيستم اندوكرينيان. لو سيستم اندوكرينيان وراه لو سيستم اندوكرينيان ديفلوبي يجي متطور اي ديفيرون غلاند وجود الغدد الصماء والغدد المتحركة. صح. لاباراي سيركيلاتوار جهاز الدورة الدموية نلقاو فيه زوج انواع بالنسبة لزورغانيزم الكائنات المائية والكائنات الأرضية. صح. لي سكس سون سيباري لي غلوناد سون بير دائما زوجية للغدد التناسلية يخرجون وشنو سبرميدوكت وهي الحيوانات المنوية وأوفيدوكت وهي البويضات. هذا مش كاين في هذا لي كاركتير العامة. نروحوا لأول حاجة نحكوا على سوبر كلاس بواسون القمة الكبيرة الفئة الكبيرة أسماك. قال لك لاتات هو اللي يعطينا اللي نلقاو عنده فيه لي برونشي الخياشم. ثاني هو اليو دي شونج ريسبيراتوار انتر لو اي لو سون هو المكان تاع التبادل التنفس انتر بين الماء والدم. عنده ثاني ان بوش تيرمينال فم ثاني عنده بوش تيرمينال ورانا حنا ورانا عنده ثاني بوش فم طرفية فيها زوج عينين مدورين اروندي دي بيرفو بوبيير ما فيهمش الجفون. لو ترونك الجذع سيتون دو فونات اباركولار على بابيل انو جينيتو يورينير يمتد الجذع من الشقوق الوعائية إلى حليمة الشرج التناسلي البولي. لو كوي الذيل se termine à l'extrémité de la نيجوار كودال ينتهي في نهاية الزعنفة الذيلية ورانا هنا. ولو نيجوار اسيغو ليكيليبر الزعانف تعطينا التوازن وتعطينا الديبلاسمون باه يتحرك. لو نيجوار ورا قلنا صح. للزعانف منين يتكونوا واش عندنا زوج عندنا لي نيجوار بير ولي نيجوار امبير. لي نيجوار اولا بير واش عندنا كاين البيكتورال وكاين البلفيان وكاين الابدومينال. اما الامبير واش عندنا الدورسال وعندنا الانال وعندنا الكودال. هذا واش عندنا رانا كاتبين صح. لي لين ليترال et un organe sain particulier du poisson. قال لك الخط الجانبي هو جهاز ذو معنى خاص للأسماك.
ثاني من بعدها لي زيكيل وهي الحراشف. زيكيل ركوفر تغطي كامل الجسم. لوريجين تاعها هي الجلد الدرميك. صحة ورانا الحراشف هذه عندنا كاينه بلاكواد وإلاسماواد وسيكلواد وكتينواد. ها مرة صح. لاباراي ديجستيف جهاز هضمي كومبوزي لابوش تكون من الفم. ليوزوفاج يتكون من الفم ولا يتألف من الفم والجهاز الهضمي. الجهاز الهضمي يتكون من الفم والمريء. لاباراي اكسكريتير العمل تاعها كيفاه تعمل عن طريق الكلى لي ران. لي سكس قالك سون سيباري دائما منفصلين ذكر واحد والانثى وحدها. لاباراي سيركيلاتوار جهاز الدورة الدموية سيتوي فونترالمون على باز دو ليبركول سيركيلاتوار. قالك يقع نظام الدورة الدموية البطنية في قاعدة السداد. Le système nerveux est composé par des lobes. Le système est composé par le lobe الأكتيف يتألف الجهاز العصبي من الفصوص الشمية. هذا هو سوبر كلاس نيميرو 1. هذا نروحو للسوبر كلاس نيميرو 2. مازلنا في شابيتر نيميرو 8 نتاع البرونشمون تاع فيرتيبري الفقريات. سوبر كلاس نيميرو 2 تيترابود الفرع الكبير وكذا ولا الفئة الكبيرة تيترابود رباعية الأطراف. نروحو لكلاس نيميرو 1. كلاس نيميرو 1 سي لي بيتراسيا ولا باتراسيا برمائيات. البرمائيات هذو عندهم 3000 اسباس، عندهم 3000 نوع. سون بوتي تاي شغل الجسم نتاعهم يجي صغير. اون جينيرال بلوس او موان العموم اكبر او اقل من 10 سنتيم طول تاعهم. صوف لو صوف لو سالامندر هذا حيوان ثاني من البرمائيات بصح الطول نتاعو يوصل حتى المتر و60. ils font de شارنيار. يسموهم شارنيار علاه لخاطرش هما تتوقف هما يتوقفوا بين الحيوانات المائية والأرضية. صح. ثاني حاجة أخرى سون تيترابود بريميتيف هم رباعية الأرجل أو رباعية الأطراف الأولية. ils possédent de عفوا صح ماشي possédent ils passent de leur vie de milieu aquatique حتى الميليو terrestre. قالك يمرون في حياتهم من البيئات المائية إلى البيئات الأرضية. vivant de milieu aérien يقدروا يعيشوا في المناطق الهوائية. اللارف عندها اليرقات عندها البرونشي كوم لي بواسون كما الأسماك. ثاني بوسيدو ان كو عندها عنق. هذا العنق وش يساعدها؟ العنق هو اللي يساعد البرمائيات يسمح لها التعبير عن الرأس. صح. دون لو ممبر بوستيريور سون ادابتي سون دو لا نيج. قال لك رباعية الأطراف كيف أطرافها الخلفية للقفز والسباحة. عندها ثاني دون لو ممبر دواق عدد الأصابع 4 5 أرجل في الخلف 4 تلقاهم في الجانبين. اون لا بو نو با تاسيل. قالك ما عندهاش الجلد برمائيات بدون جلد. ثاني حاجة أخرى وراها هنا on dit des cellules glandulaires au niveau de la peau permettent la sécrétion du mucus
واش معناتها هذه سكرياسيون دو ميكوس؟ نقصد بها أن لديها خلايا غدية في الجلد تسمح بإفراز المخاط، صح. التنفس نتاعها قالك ريسبيراسيون وراها، ريسبيراسيون كوتاني عن طريق الجلد، تتنفس عن طريق الجلد. سيرتان سكرياسيون سون توكسيك، قالك بعض الإفرازات تكون سمية، صح. ثاني حاجة أخرى ورانا أنا هنا. ومن بعد واش قلنا؟ قالك لو كور كان سول اي دو كان سول فونتريكول اي دو اورليات، قالك القلب لديه بطين واحد فقط واثنين من الأذين. سي زورغانيزم سون انامنيوت. اش معنى انامنيوت؟ هي هذه الكائنات هي لا سلوي، أي لا يوجد تشكيل الزائدة لاحقة جنينية خلال مرحلة التطور الجنيني. ثاني ils ne régulent pas la température، ما يقدروش ينظموا الحرارة تاعهم. sont donc يسموهم بيو كيلو تيرم و اوكتو تيرم، صح. بيو كيلو تيرم و اوكتو تيرم مش معناها متغيرة الحرارة وحرارة خارجية الحرارة، صح. عندهم ثاني كاين بوكو دي زامفيبيان دون لي ريجيو اكواتوريال كو دون لي ريجيو بومبيري. قالك هناك العديد من برمائيات المناطق الاستوائية أكثر من المناطق المعتدلة. ثاني لاباراي اكسكريتور اي ورانا لاباراي اكسكريتور اي بروتون نيفرو، معناها هي قالك جهاز الإخراج هو كلية أولية في الجنين. بروتون نيفرو اونتر بوخ ورانا لاباراي اكسكريتور بروتون نيفرو شي للامبريو. وشي لادولت هذا في الجنين هو عند الكبار افيك اباريسيون دون غلوند افيك لاباريسيون عفوا دين غلوند سورينال، قال كلية متوسطة في البالغين مع ظهور الغدة الكظرية. بوسيدو قال لك ان كلواك عندهم بالوعة. لي باتريسيا سون اوفيبير هما بيضاء. لا فيكونداسيون اكسترن يكون التخصيب خارجي ويكون في الماء في سون في دون لو. لا في لارف فيت يسو ديفلوبمون، اليرقات تتطور في الماء. هذا مكان في هذا الكلاس.